السلام عليكم اخواتي واخواتاتي الجزائريين. انا السيدة بن موسى محجوبة من دائرة سيدي محمد بن علي، ولاية غليزان، مقيمة بالخارج، مدينة بوردو بفرنسا. راني ندير في هذا النداء ماشي للشهرة ولا لأيتها حاجة، كون ما نضريتش يعني وما ما صت عليها وين كاع الوجه تاعي ما نبينوش انا في les réseaux sociaux، من لا غالب ما صت عليها وين. المهم القضية تاعي انه كان بوليسي جارنا، فجار مانا ما نعرفوش، parce que جا من مدينة المديه، جا سكن عندنا تما، وكانت الحكومة عطات له، سلفت له سكنه تاع l'OPG يسكن فيها حتى اللي ربي يفرج عليه ويرجع لهم السكنة et cetera. وشرا سكنه حدا دار حدا ما، ايا ولا جارها يروح عندها كل شيء. المهم عرف منها باللي ما باغي تشري لي سكنه بدراهمي، proposa لها هاد سكنه تاع l'OPG وحلف لها، وما ما تعرف تكتب ما تعرف تقرا، قال لها تاعي وكذا وكذا. المهم انا رغم يعني الرفض تاعي ما بغيتهاش، ويعني l'a manipulée، l'a réussi l'a manipulée، alors شراتها عليه بدراهمي وكذا. وين كتبها لها؟ كتبها لها عند الكاتب العمومي العقد العرفي، والسكنه ماشي تاعو. من عرفنا باللي السكنة ماشي تاعو كل شيء، سيت انا باش نتفاهم معاه منا، عيطت له منا من فرنسا وكل شيء باش نصيبوا الحل. يعني ما بغاش يستعرف خلاص. alors تواصلنا للمحاكم، والحمد لله محكمة مازونة حكمت بإبطال العقد العرفي ويرجع لي 500 مليون اللي داها ويدي السكنة تاعو. المهم ولا يكسر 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 حتى الحكم النهائي قعد نفس الحكم. واش يدير؟ انا يا راهم عندهم مفاتيح في الدار والسكنه. انايا قلت لك ملي زعما 2000 هما شرات، تنشرات في 2016 و jamais حطيت فيها كراعي يعني، و jamais دخلتها حتى ل 2024 من مشيت في الصيف في اوت، من شفتها نغميت، والله العظيم الا نغميت. يعني ماهيش السكنة تاع 500 مليون وكاع رايبه وقديمة قديمة تاع بصح. المهم ما عليناش، استغفرك ربي. المهم عاود واش يدير؟ راه عارف انا كنت درت موكل تما باش يشوف لي كواغاط وكاش ما يكون حاجة ولا هو يحضر، وخليت زعما مفاتيح راهم تما لكي وكل شيء تاع هذيك الدار. واش يدير هو؟ راح كتب برية recommandée وبعثها لي في la poste باش حتى انسان ما يقدر يروح يجيبها من غيري انا. pourtant انا راني عايشه في فرنسا، انا ما نقدرش نروح la poste تاع رنو ونخرج البريه. واش يدير؟ من ما روح جبتها حكموا عليا في الغيبي. خرج الحكم في 18 فيفري 2025 انه يخرج الخبير ويعاين السكنة ويكتب كاع الاضرار بالسكنه. قال باللي انا سكنتها، ولا قال عنده زعما شهود باللي درت فيها الكرايه وكاع كسرتها له. طالب مني انا اللي كان لي 500 مليون اللي لحد الان يعني ما رجعليش 4 دورو و récupéra هاد الدار داها، راه طالب مني انا نعطي له 300 مليون. يعني اذا كان هذا الانسان عبد القادر بن سلام commissaire تاع la police ما حمانيش انا وما حماش الناس المظلومين اللي كيفي، يعني شكون حنا اللي يحمينا؟ يعني احنا ولاد القلال، احنا القلاليل وين نروحوا؟ يعني حنايا ما عندناش le droit نعيشوا في وسط هادو. يعني قال لك رانا كيما قانون الغابه، القوي ياكل الضعيف. هذه هي اللي رانا فيها. وانا دروك هذا الانسان كيفاش نتايا كالي لي حقي وطالب مني نعطي لك 300 مليون؟ يعني حقره وظلم والله غالب. انا ما عنديش بابا، انا ما عندي لا بابا، ما عندي لا خاوه، ما عندي كتاف، انا كتافي باردين. الله غالب، يعني الله غالب صابني غير انا وحدي نتخبط معاه. يعني اذا درت محامي، المحامي اللي نديرو يروح ليه قيس لي القضية هذه في ال début. الحمد لله حتى طحت في واحد اللي خاف الله، اللي مهما كان زعما il a réussi حبس، بطلوا لي العقد العرفي وقالوا حكموا باش يرجع لي دراهمي. وال huissier اللي نديرو يروح يرشيه. يعني دروك انا راني وحدي نتخبط مع هذا الانسان، مع هذا عبد السلام، عبد القادر بن سلام. قولوا لي احنا القلالي وين نروحوا؟ يعني كاين بزاف الناس اللي راهم مظلومين كيما انا. دروك انا بغيت هذا النداء تاعي يوصل للسلطات العليا. pourtant كتبت براوات الوزير العدل، كتبت لعمي تبون، كتبت partout، mais براواتي ما وصلوش، وراني لحد الان محقوره. راني في فرنسا، راني في ديار الغربه، يعني عندي غير ربي ووليداتي، هذا اللي عندي انا. حتى انا ربي راه اللي راه عالم بحاله، قال لك خلي البير مغطي، يعني ربي هو اللي راه على باله بكل شيء. mais نحقرت، يعني اذا كان انا بلادي الجزائر اللي زدت فيها وكبرت فيها، يعني ما رجعتليش حقي، انا شكون اللي يرجع لي حقي؟ انا شكون اللي يوقف معايا ويحسن لي العون؟ واش نهضر واش نقول. هذا النداء تاعي بغيتو يوصل لعمي تبون، parce que براواتي ما وصلوكش عمي تبون. انا راني كتبت براوات وراني زعما bataillé، راني bataillé وحدي، انا راني bataillé وحدي، وما صبت واحد اللي يوقف معايا، ما صبت واحد اللي يرجع لي حقي. كيفاش انا يا عباد الله الحق تاعي ضايع وطالب مني انا نزيد له ملفوق؟ يعني هذا ظلم، هذه حقرة، هذه حقرة. إذا كان الحكومة، يعني رجال الشرطة و commissaire ما يحمينيش، أنا شكون يحميني؟ أنا شكون اللي يرجع لي حقي؟ علاه هذا الحقرة كيما هكا؟ علاه؟ C'est pour ça خواتاتي، سمحوا لي، سمحوا لي، جبتكم ربي، سمحوا لي. يعني انا كون ما نضريتش، ما نضريتش، ما نضريتش، والله الوجه تاعي كاع ما نبينو. يعني déjà راني حشمانه باش نوري الوجه تاعي، mais الله غالب، قالك شي يدير الميت في يد غسالو. انا ظلمت، كون ما ظلمت ما نديرش كاع هذا الفيديو. هذه 7 سنين راني ن batailler وحدي. المهم اخواتاتي واخواتي الجزائريين، partagez le maximum، partagez le maximum بهذا الفيديو يوصل رئيس الجمهورية عبد الحميد تبون، ويوصل للسلطات العليا باللي الظلم مازال كاين، و surtout عندنا في سيدي محمد بن علي ولاية غليزان. هذه هي، وربي يحفظكم ويستركم اخواتاتي، و partagez الا بغيتوا ربي، وعندكم اجر، عندكم اجر مع ربي ان شاء الله. كيما انا راني مظلومه، كاين بزاف اللي راهم كيفي مظلومين، والله غالب، لا حول لهم ولا قوة من غير ربي سبحانه اللي راه معنا. ما عندنا حتى انسان، عندنا غير ربي سبحانه اللي راه معنا. ما عندي حتى انسان، انا كتافي باردين، ما عندي حتى واحد. C'est pour ça max partagez، partagez من فضلكم ال maximum باش هذا الفيديو يوصل، وان شاء الله بالفضل بربي والفضل تاعكم ان شاء الله هذا الفيديو توصل للسلطات العليا، و surtout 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 العمي تبون بابا المساكين والقلاليل والمظلومين. حنا رانا محقورين، انا راني محقوره، انا راني محقوره. والسلام عليكم وربي يحفظكم ويستركم.